السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي محبي فتح حسان وقناة فتح حسان. كيف أنتم وكيف هي الأحوال وكيف هي صحتكم؟ أتمنى أن تكونوا جميعكم بخير وعلى خير، وأطلب من الله سبحانه وتعالى في هذه الأيام المباركة والشهر الكريم أن يرفع عنا هذا الوباء وأن يحفظ بلدنا الحبيب من هذا الوباء، وأن يشافي جميع مرضانا ومرضى المسلمين إن شاء الله. إخواني، قبل ما نبدأ دائما نذكر إن الذكرى تنفع المؤمنين. التزموا إخواني أخواتي بالحجر الصحي، التزموا لأن فيه خير لنا ولأبنائنا ولكل من نحب. إذا خوتي غادي ننطلقوا إن شاء الله ونهضروا على الكينتي ديال اليوم. كان عندنا فيه 4 نوامر، ما كانش عندنا لو 5 من 11، أما الآخرين راك شفتو كانوا عندنا مسوقرين، كانوا هما 4 الأولين. لو 11 ما كانش عندنا. بالنسبة لابواط نوار جو بونس، شوف شنو عطاتنا 2 ديال النيميرو. الكينتي ديال غدا ان شاء الله اللي غادي يكون في 7:15 ديال العشيه ديال لو 23/4/2020 غيكون في غايفل السويد، ريونيون 1 كورس 9 2140 دير كورد اغوش. الديبار غيكون بالسياره بلوتوستار 12 البارطون. انا قلت لكم الديبار غادي يكون مع 7:15 لور ديالنا ديال المغرب. دونك غادي نبداو التحليل ديالنا ان شاء الله، ولكن غادي يكون شويه بالزربه باش ما نطولوش عليكم. نبداو بلو نيميرو 1. هذا هونغر شارف، عنده 10 ديال السنوات، مي 2/3 سير سو باركور، ولكن ما بين 2013 و 2017. فمن 2017 لهنايا ما دارش هاد المسافه في هاد التيران هذا. عنده ان نيميرو مزيان ديرير لوتوستار لو 1، واخا هو نيميرو بياس شويه، ولكن سي با ان بروبليم. الا مشى كوتي كورد راه غادي يقدر يكون يدير اون غروند سيربريز، ولهذا غادي نحطوه في لي سيربريز. يقدر يدير شي سيربريز اللي هي زوينه. دونك غادي نمشيو للمنافس الثاني اللي غادي يكون هو الرقم 2. هذا مال فحل، عنده 4 السنوات، طري ريغولي، مي 0/2 سير سو تراسي. دار 2 ديال المرات هاد المسافة في هاد التيران ما دخلش فيها، ولكن هاد المرة راه بيان بلاصي ديريير لا فواتور. دونك اتونسيون ا سو شوفال، راه il peut se placer. غادي ننتقلو لانوتر كونكيرون اللي غادي يكون هو لو نيميرو 4، رقم 4. هذا الرقم 4 فيميلا نانا نتيوة، عندها 5 ديال السنوات، ريغوليير مي نص، يعني ريغوليير نص. كتضرب 5-6 د الكورسات كديسكاليفي، عاوتاني كضرب 5-6 د الكورسات 7 كديسكاليفي. على أي ديفيري دي 4 بور لا 12 فوا محيدين لا الصبابط، غادا تمشي حفيانة. بيان بلاصي ديريير لا فواتور، يعني عندها نيميرو زوين من مور الطونوبيل. دارت هاد المسافة مرة واحدة تبلاصات فيها 1/1 سير سو باركور. دونك غادي نحطوها بور اون بون بلاص فلا سيليكسيون ديالنا.
غادي ننتقلو لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 5 لو نيميرو 5. هذا هونغر عنده 5 ديال السنوات. ريغولي جي دي ريغولي ديفيري دي 4 محيدين له الصباط بور لا دوزيام فوا. ان تري بون نيميرو عنده من مور روتوستار. دار هاد الباركور 2 مرات تبلاصة في وحدة. دونك غادي نحتفظو بيه تا هو بور اون بون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا، وكنتمناو انه يكون في لو جيملي غانيون او لو جيملي بلاصي. غادي ندوزو لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 7. هذا هونغر عنده 7 تا هو. الرقم 7 هونغر عنده 7 السنوات. ريغولي مي نص نص تا هو كيما هضرنا على الكات. معمرو دار هاد لا ديستونس في هاد لو شون دو كورس هذا، مي دارها في دي زوتر تيران. عندو النيميرو ديالو شي شويه باسل، جا قريب ليكستيريور، ولكن الى بلاصه لا بوينت فيتاس ديالو بارمي لي شوفو دو تيت في الخرجه، راه غيكون في لاريفي هاد العود هذا. دونك غادي نحتفظو به في لا سيليكسيون ديالنا. غادي نمشيو لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 8. هذا الرقم 8 هونغر عنده 7 سنوات. لا ميوزيك ديالو بحال كيما كنقولو دون دو سي. هو ما كيديسكاليفيش، ولكن مرة سيزيام، مرة ساتيام، مرة دوزيام، مرة برومي، مرة تروازيام، مرة سيزيام، مرة ويتيام. يعني لا ميوزيك ديالو ماشي ستابل. 2 سير 3 سير سو تراسي. داير هاد الباركور 3 المرات تبلاصة بجوج. المشكلة ديالو عنده ان موفي نيميرو ديريير لوطوستار جا على ليكستيريور، مي حتى هو بحال السبعة راه إلا بلاصة لا بوينت فيتاس ديالو يعني في الوقت المناسب وتبلاصة مع لي شوفو دو تيت في الديبار، راه غيكون في لاريفي نيميرو 8. سي ان تري بون شوفال. غادي ننتقلو لان نوتر كونكيرون في التحليل ديالنا، ولكن قبل ما ندوزو ليه الله يجازيكم بخير الاخوان. كنشوف لي في مثلا 80 اولا 100 اولا 130، وكنشوف لي جيم قلالين. بنادم ما يخسر والو، كما كنغامرو معاكم، وفي هذا الوقت هذا وفي هاد الظروف هذه بنادم ما يعقش يدير لايك. ما عنده ما يخسر، كيشوف الفيديو بنادم يدير لايك. دعمونا كما نخدمو معاكم، بنادم ما فيها باس يدير لايك. وكما كنشكر كاع الاخوات والاخوان اللي كيدعمونا ويساندونا ويشجعونا، اللي معنا في القناة. كنشجعو كنشكروهم بزاف، كنقول لكم شكرا بزاف على الدعم ديالكم. وهادشي كنديروه يعني بحال بغيت تقول تلبية للطلبات ديالكم، وخصوصا في الظروف هذه. الله يحفظنا ويحفظكم ونكون مكروه. قولوا امين الله يحفظكم. دونك غادي ندوزو لنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 10. هذا هونغر عنده 5 ديال السنوات. تري ريغولي جي دي تري ريغولي. معمرو دار هاد التيران هذا. ديفيري دي زونتيريور محيدين له الصباط من اللور بور لا دوزيام فوا في لاكاريير ديالو. مي واخا معمرو دار هاد التيران هذا، سبيسياليست ديال 2140، كيتقن 2140. دونك مالغري سا بوزيسيون في الدوزيام لين، جا اون دوزيام لين. غادي نمشي من مور لو نيميرو 2. اتونسيون راه il peut se placer، وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص.
غادي ندوزو لانوتر كونكيرون اللي هو الرقم 11. هاد لو 11 هذا غنكملو به لا سيليكسيون ديالنا. هو ريغولي، مي حتى هو ماشي زعما شي ريغولاريتي، حتى هو عندو لي مزيك ديالو بحال الفيراجات، ولكن كتعجبو 2140. لي امبيطون هو انه جا في الدوزيام ليني، وكنتمنى انه يكون بارمي لي 5، واخا يكون غير 5 واخا كنظن ما كنظنش انه غيلحقها مع هاد الرهوط هادو، ولكن نتمناو. دونك حنا غنكومبليطيو به لا كومبينيزون ديالنا ديال 8 شوفو د لا سيليكسيون ديالنا. اذا كنكونو هنايا انتهينا من التحليل ديال لي شوفو ديالنا. غادي ندوزو كالعاده لا سيليكسيون ديالنا ولا بواط نوار ديال القناه. الكينتي ديال لو 23/4/2020. لا سيليكسيون ديالنا غادا تكون هي 5 4 2 8 10 7 1 11. لا سيليكسيون ديالنا نوتر سيليكسيون لا سيليكسيون دو لا شين فاتحة سانتير هي سي 5 4 2 8 10 7 1 et 11. 5 5 4 2 8 10 7 1 و11. بالنسبة لا سيربريز ديالنا غادا تكون هي 3 و6. لا سيربريز ديالنا غتكون هي 3 و6، واللي غادي يدير الاكس ياخد اون باز ويدير الاكس يلوح النف من مور الاكس. بالنسبة لا ديرنيير مينوت ديالنا غادا تكون هي الكات. لا ديرنيير مينوت ديالنا اليوم كانت الويت جات. لا ديرنيير مينوت ديالنا ديال غدا ديال لو 23 ان شاء الله غادي تكون هي لو نيميرو 4. بالنسبة للعلبة السوداء ديال القناة، لا بواط نوار عطيانا 10 5 8 et 2. لا بواط نوار عطيانا 10 5 8 2 10 5 8 2. إخواني أخواتي، كنتمنى هاد العواشر هادي تدخل عليكم بركة مسعودة وبالصحة والهنا والرزق إن شاء الله. وكنطلب من الله سبحانه وتعالى في هاد العواشر هادي يرفع عنا هاد الوباء على بلادنا، ويحفظ خوتنا وحبابنا المغاربة داخل وخارج أرض الوطن، ويحفظ جميع المسلمين كافة أجمعين في جميع أنحاء بقاع العالم، ويرفع عنا الله هذا الوباء هذا إن شاء الله، وترجع الأمور إلى عادتها. خوتي ما تنسوش دعواتكم الفاتحة سان كالعادة، والله يجيبها سمينة والله يوفق الجميع. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.